Bonjour، السلام عليكم خياتي خواتاتي، راني هنايا في Marseille Vieux-Port. رانا نتبحرو شوية، كاين un peu الريح، على بركة الله، بسم الله. هاو خياتي، الدنيا راهي تبحر، الدنيا راهي تشمش، mais شوية سخونة الحال اليوم شوية في مارسي. كاين الهوا، يعني y avait un peu du vent là. ها كاين هكذا خياتي، Notre-Dame de la Garde en face. Voilà خياتي، je vous souhaite vraiment agréable. ان شاء الله راكم معايا، يعني تبحروا معايا شويه. انا خرجت شويه، ضربني شوية الهواء parce que تغمينا، والله غير تغمينا. خياتي خوتي العزاز، كلكم وراكم بعاد ولا قريب الانساني، انا نقول لكم ما نسيتكمش خياتي. ما تنساوش بلي ديروا like واسوني ولا عجبكم الحال معايا. هاني غير قناة جديدة، غير كيما حليت هذه القناة هذه، يعني ان شاء الله بكم نتوما نتفرج، ان شاء الله نفرح، ان شاء الله نقول كاين ناس تحبني. انا خياتي، انا عندي قلب الحنون والله. والله يخليكم ليا كاملين، اللي يحبني، اللي يعاون فيا، سواء قريبي، سواء حبيبي، سواء حبي، سواء اللي بعاد، اللي قراب في بلادي الجزائر ولا هنا في فرنسا ولا في كل بلاد دول العرب ودول افريقيا ولا دول يعني l'Europe، اللي يشوفني ma vidéo، ان شاء الله يحنان قلبه ويطب حنانتو عليا، يقول هذه مسكينه غير جديدة برك دخلت القناه، حبيت شوية نرتاح معاكم ونفاجي على روحي، وربي ان شاء الله يفاجي عليكم بالخير. هكذا خياتي، بجاه النبي العدلان عليه الصلاة والسلام. Voilà mes frères et mes sœurs، je vous souhaite vraiment. Regardez، شوف الطيارة في السما راهي طير و les avions يقول لك ما كانش، هما يمشيو خياتي. Voilà les avions، راكم تشوفوا، j'espère que تشوفوها. Voilà خياتي، الدنيا راهي مليحة هنا في مارساي، الناس راهي تمشي، الناس راهي زاهية، كل واحد واش كاين في قلبه، واحد شوية فرحان، واحد شوية مقهور، واحد شوية محزون، واحد شوية بالك. العيد هذا ان شاء الله جوزتو بخير وعلى خير. Voilà، je souhaite bon عيد pour tout le monde qui passe là. Voilà، كاين اللي يجوزوا العيد parce que كاين مخصوصين الوالدين، مخصوصين خيات خاوتهم، تسمى شوية دوزنا شوية حزين شوية حنايا. والدنيا هاد، الله يفرج علينا ربي ويفرج علينا هاد الوباء هذا ويفرج على بلادي الجزائر، على كل دول العرب، تونس، المغرب، ان شاء الله ربي يشافيهم ويعافيهم مرضى كل شيء. هذا الوباء هذا ربي يرفدوا علينا ان شاء الله، عليهم كاملين، جميع المسلمين. هكذا خياتي، راني في المارساي. Voilà، bon، الناس راهي تسيركولي هكذا خياتي. ان شاء الله تكونوا معايا وانا معكم، ربي يفرحكم كما تفرحوني، كما كتردوني، راكم تقولوا لي j'aime، راكم ديروا لي les commentaires. Voilà، نحكي لكم واحد الحكاية تاع واحد، يعني mes amis à moi، راحوا للبحر، sont partis à la mer là, en Pointe Rouge, voilà, à Marseille, voilà. Eh ben, tellement ils ont dit, hein, هما قالوا باللي قال لك الرملة، le sable il était vraiment chaud, chaud, chaud. Ça brûle, tellement la chaleur. Il faisait 34 ici à Marseille. Moi, je ne supporte pas la chaleur beaucoup, voilà. هذا soleil نخاف، وانا الشمس نخافها، سخانه يعني نخافها بزاف، يعني عندي un peu la peau fragile انايا parce que je prends médicaments، نشرب الدواوي، les insulines، voilà. Et تسمى faut pas s'exposer au soleil، يعني نوجه وجهي لل soleil ولا للشمس. دايرة كاسكيطه، voilà، j'ai voilà، دايرة كاسكيطه خياتي، لابسه خفوفي. Voilà، coucou هنا، voilà، نحبكم بزاف بزاف. راني château là-bas là. Voilà خياتي، دار ال maire، la mairie de Marseille. هذا هو la mairie de Marseille. Voilà la mairie de Marseille. Là, c'est la mairie de Marseille, le vieux port. Ouais, c'est très beau. Marseille مليحة، فيها toutes les cultures. On s'en sent pas dépaysé. كاع رانا كيف كيف، tous pareils, tous égaux. Voilà. Voilà, mes frères et mes sœurs, tout égaux. Ah ben oui, mais c'est Marseille. Marseille espagnol. مارسيليا. ايه، اللي حاب يجي يزورها. Mais راكم تشوفوا شاو صاير كاع les problèmes de test, comment ça s'appelle, le vaccin, il y a trop de problèmes, le corona, ouf, c'est pas, on n'est pas comme avant. Mais on circule bien quand même. Là, c'est une route, زعما, comment dirais-je, et هنا il y avait des voitures qui passent, normal, le bus. Puis voilà, maintenant, parce qu'ils ont fermé un peu pour les gens, ils se promènent un peu tranquilles. Voilà, sur Vieux-Port. هكذا خياتي، voilà، نديكم معايا يعني اللي قلت لكم دار ال maire. Voilà, c'est la mairie de Marseille. أوه. مش شباب هذا petit truc, je sais pas comment ça s'appelle, petit bateau هذا، pas petit bateau مشرك، هذا مشرك، ها محلولين من تحت، عنده tunnel من تحت، vraiment. وهذا petit، هذا ال yacht là, le petit yacht là, j'aime bien les yachts. Ouais, je suis bien là, j'aime bien. Ah, j'aime l'américain. Il y a le drapeau américain. Ah, d'accord. Le yacht. Ah là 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 là, qui est beau ce yacht. Ah, نروح به انا البلاد انا. Oh là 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 là. هكذا خياتي. Il est beau. جا من الامريكان، ما جاي يمشي كاع من الامريكان. هذا يديني الجزائر، البلاد العزيزة، بلاد مزغنة. ايه، هكذا خياتي، voilà، راني نبحر عليكم شويه البحر تاع مارسي. قلت لكم ارواحوا، ما حبيتوش تجو. على كل حال ماشي نتوما ما حبيتوش تجو، الدنيا راهي مكفصت. ايش شحال شباب يعني beau. هذا الشباب، شباب هذا اللي يروح به، ايه اللي يكسبو. معليش، حنا نكسبو ان شاء الله الجنه، ال paradis divin تاع ربي سبحانه له تاع ديما. Ça c'est moi. شو نحبس.